السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين نقولوا باللي بالشيخ لازم يعاود يولي يتكلم على صلاح اللي محتاج مساندة كما كانوا يساندوا فيه مسبق، وكانوا يعايروا محرز بصلاح. نتمناو ان شاء الله نشوفوا المساندة تاعهم، ولا راكم حشمانين قولوا لنا في طون نعرفوا رواحنا شراكم، خاطر على نتوما معروفين بحبكم لصلاح ابو الشعر، وانتوما اللي تبعتوه ما ينجحش. صلاح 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 حطيتوه في الارض. حنا ماذا بينا نتوما الاتحاد، نتوما الناس اللي راكم في الرابطة في الهداف، نهار اللي كنتو باغيين زطشي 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 طاح، هودتوه، تبعتو تونس في الكاس العالم éliminé، تبعتو المغرب كاس العالم premier tour، السعودية premier tour، مصر ولا نقطة. 2017 وليتو تبكو مع التوانسة، لا 2015 وليتو تبكو مع التوانسة ما شافوش الضوء. 2017 جايبين ذاك معلول يعاير في محرز ويعاير في مبولحي ويعاير، دايرين بيهم حملة تعايروا في الناس وعجبتكم وكلش. بعد الفريق الوطني صاب روحو، خاطر علاه نتوما كرهتوه، كي كرهتوه مقلوبكم هما نجحوا. ماذا بيكم؟ انا والله رسالة نقولها لكم، اقعدوا كيما هكا ماشي باغيين ما تبغوش المنتخب الوطني. انا ماذا بيا والله يا بالشيخ عاديني عام، عاديني عام خليني نتربح، انا نقولها لك عاديني عام خليني نتربح. خاطر واش رانا نشوفو فيكم ما ça va pas، اسمع بيا ça va pas، هذه تاع ça va pas، نتوما هما ça va pas اللي تبعتوه حطمتوه. ادم الوناس بكشيبه صاب équipe، تبعتو غلام عامين و3 اشهر، تبعتو عطال الضو ما شافهش، تبعتو بن عمري الله يجيب الحظ والسلامة، كرهتو محرز راه شايع، مادامكم كارهينو مادامو شايع. نهار اللي بغيتو توجدو باش تكرهوه صعيب باش تولي عندكم الحق ماركة 3. نهار اللي قلتو بلي غادي يصايق الليلة نطيحو عليه، ما غاديش يماركي طاب ما يلعبش نطيحو عليه ماركة 3. الناس قلبتها la grippe ما جاوش، كوامن تاع تشينا وما داواوكمش ديك الليلة، دمرولكم تويوتا تاع تشينا وما ربحتوش. حنا دروك نشوفو كيفاش بالشيخ، ما تزعمش بالشيخ، هذه حقيقة ما تبقاش تزعم. اسمعوا تشوفوا معنا لمحمد صلاح. لماذا محمد صلاح ينجح امام الفرق الصغيرة؟ نحن نرفع له القبعة. شوف بالشيخ كي يدافع على محمد صلاح، سجل 11 هدف، لكن امام الكبار سجل هدف واحد فقط امام نادي ارسنال. لماذا يفعل صلاح كل شيء امام الصغار ولا يفعل شيئا امام الكبار؟ انا مانيش نشوف كيما انت، انا نشوف صالح ملي ولا la forme تاعو، نعم ملي ولا la forme، parce que ما عندوش بزاف ملي ولا la forme ديالو. صلاح راه يمد vraiment beaucoup de choses ليفربول. نعم دوك تقول لي سجل مع الصغار، واش من الصغار هذا سجل؟ كنتو تتكلموا على ناس اللي ما يسجلوا ناس بيت ترجعوهم كبار. اليوم صلاح معني على محرز marqué 12 buts البارح برك. صح غير بالسياسة بالشيخ، انا نجاوبك لهنا. نهار اللي محرز دا ال championnat وماركا 17 buts و 11 buts ومت 17 passes لفاردي، علاه قلت باللي les équipes كانوا راقدين ما كان والو. علاش اليوم راك تقول باللي لا صلاح لا؟ حق تشوف التناقض تاعك كي داير. صاري لك كيما نهار اللي بن طالب راح لشالك قلت لهم شالك ما كان والو ما كاش، قالوا سيمانه من بعد قالوا لك مغربي راه في شالك، قلت لهم شالك مليحة، لا شالك قوية وشالك منا، حتى قالوا لك يا ودي السيمانة اللي فاتت عايرت شالك وقلت لنا بلي على بالك رد لنا البطولة تاع الالمان ما كان والو. خاطر ذاك الوقت كانوا يشكروا في المحليين تاعنا. على بالك باللي ولا يقول لهم ما كان والو الالمان، ما كان والو الالمان، شايا لا بطوله، هما دايين كاس العالم 2014، هو 2015، ولا يقول لك الالمان ما كان والو بطوله، ما كاش، ولا يقولوا ما كاش كاع. يا ودي على الشيطان يا ودي. الناس تلعب Europa League، تلعب في ال Champions League، ال championnat تاعها، ومن بعد ولا يخرج لك كاين لعابه هناك ويدوا الكاميرات ويصوروهم، او يروح entraîneur على يدو الكاميرات، هاو يروح entraîneur يشوف قدامه بالعين المجرده. علاش يدي كاميرات؟ قال لهم ادو كاميرات تشوفوا اللعابه كي دايرين. عاودوا هذا. محبين لمحمد صلاح، لماذا محمد صلاح ينجح امام الفرق الصغيره؟ نحن نرفع له القبعه امام صغار القوم في انجلترا، سجل 11 هدف، لكن امام الكبار سجل هدف واحد فقط امام نادي ارسنال. لماذا يفعل صلاح كل شيء امام الصغار ولا يفعل شيئا امام الكبار؟ ديما مانيش نشوف كيما انت، انا نشوف فيه صلاح ملي ولا la forme تاعو، نعم ملي ولا la forme، parce que ما عندوش بزاف ملي ولا la forme ديالو. صلاح راهو يمد vraiment beaucoup de choses ليفربول. نعم دوك تقول لي سجل مع الصغار، واش من الصغار هذا سجل؟ كنتو تتكلموا على ناس اللي ما يسجلوا ناس but ترجعوهم كبار. اليوم صلاح حبيتو ترجعهم marqué 12 buts. البارح برك يدير une action تاع les grands joueurs اللي يجيبها، يدير retrait crochet، عاود يروح عنده يخرج ماني face à face ويعطى له الكافيار، وحده اللي راطاها مع الجول جبدها، ماشي راطاها مع الجول جبدها. تقول لي مع الكبار ماهوش يدير مليح. كي صالح يسجل اهداف ماني او فيرمينيو ما يبانوش قدامه، لان هذاك النهار c'était صالح. نهار اخرين يبانو صالح يكون شويه en retrait، لان يكون peut-être معسوس beaucoup plus، peut-être il joue un peu en retrait كيما البارح رماه directement deuxième. غير la tactique، غير la tactique ورماه. تقول لي صالح il est très important في ليفربول يا سي والله ما طيق عليهم، صعاب صعاب والله لا صعاب danger. نهار اللي محرز ربح قالوا تشيلسي ارسنال هذو كانوا عندهم مشاكل، ما قالوا باش قالوا كانوا عندهم مشاكل اموال، كل شغل كانوا يخدموا عندهم comptable، كل شغل بالشيخ وماجر كانوا يخدموا comptable، قالوا واه كانوا عندهم مشاكل تاع اموال وما جابوش جواره. تما mais محرز دا ال championnat، تما كون محرز ما دا ال championnat ما كان والو، اللي بيدير الله يسهل عليه. بصح mais محرز دا ال championnat لا، الناس كانت ما عندهاش دراهم، هيا قالوا المحرز انت ديها السنه ديها. محرز دا meilleur joueur، قالوا لا اللعابه كانوا des blessés، كانت ناس مبليسيا وكانت منا وكانت منا. ومين صلاح وين صلاح يا خويا؟ صلاح دقدقتوه في بلادو ما داش Coupe d'Afrique، ما خليتوش فيه. كو يعرف ماشي يعرف، نتوما خوتكم، نتوما خوتهم مودرين هنا في الجزائر، نتوما خوتهم مودرين، نتوما راكم مودرين هنا في الجزائر، normalement عندهم تروحوا. عشناكم نهار اللي جا شحاته كيفاش وليتو تحكوا له وتسلموا عليه، راه كاين الفيديو، كاين crevette royale تلك تدمر. جايين حنايا تلعبوا لنا 6-7، واليوم تلعبوها لنا لا منا، ما عندكم ما تلعبوا، غير قعدوا كيما هكا. انا نعرف الراجل يقعد في المبادئ تاعو ما يدورش كاع، ما تبقاش الدور، الراجل ما يدورش، لي راجل ما يدورش. انا نعرفكم كيفاش تدوروا نتوما، خاطرة مليح، خاطرة محرز مليح، خاطرة مشي مليح، على حساب الهوا. غادي يكون تجونا بالقمايج تاع الورد، محرز مليح في ال début، محرز مليح، ومن بعد دورو غير تسكرو دورو تبداو الشراب طاب طاب طاب، غير تسكرو تنساو واش كنتو تهضرو، صافي كيما دوك يتسكرو صايك كلش راح. هاي نقول لكم يا ودي اليوم وين شوف محرز المكانة اللي راه فيه، وشوف صلاح دار مع قناة عبرية وين دايما يكون مشارك في. في الاحسن اللاعبين تاع في العالم و classa troisième. قال لك صلاح classa، صلاح دار مع قناة عبريه، صلاح دار مع قناة عبريه كيما كيسموه غوارديولا من دا 6 مع البارسا. يعني فماك شكون هذيك ماسونيه، دمر الدمره ليشان، دمر الدمره ليشان. l'arbitre والله ما تربح كاع مع les arbitres. ضربه تاع تشيلسي حقها تشيلسي، l'arbitre دقدقها. يعني يتغنوا علينا هنا هكا بولا، بصح لا، بصح كانت شويه، كانت معاونه وين مدوا له كلش، مدوا كلش لغوارديولا الملحد هذا. هذه هي، ربي يحفظكم، تحية الجزائر.